السلام عليكم، ازيكم؟ لو عندك مشكلة في دركسيون عربية بيطقطق لما يكون الشارع مش متسفلت، يعني شارع فيه طوب أو شارع مش متسفلت، وتلاقي الدركسيون بيطقطق منك بالمنظر أو بالصوت اللي أنت هتسمعه دلوقتي. استناني هقول لك كلمتين كده في السريع، يعني يكادوا يكونوا سر محدش عارفه إلا ناس قليلة جدا، وهيوفر عليك يعني المعلومة دي هتوفر عليك تعب كتير. يعني أنا بالنسبة لي أنا خدت مثلا على الأقل أسبوعين في الموضوع ده، وصرفت كتير على ما وصلت للسر ده. فاسمع كده الأول الصوت، لو هو نفس الصوت اللي عندك استنى معايا. تمام، ده صوت الطقطقة ده. تمام. معظم الصناعية أو مراكز التصليح دماغهم بتروح في حتت زي كده. يعني في مثلا ده عمود التحكم اللي بيبقى تحت الدركسيون، ففي ناس دماغها بتروح ان القطع دي هي اللي فيها مشكلة. تمام، وده حصل معايا. في ناس تانية دماغها بتروح. خليني افتح لك بس الجزء ده. تمام، اللي احنا بنتكلم عنه في دريكسيون عربية. تمام، فدي القطعة اللي انا وريتك صورتها اللي هو عمود التحكم. معظم الناس دماغها بتروح ان دي فيها مشكلة. في ناس تانية دماغها بتروح ان في مشكلة في ميزانية العربية. وفي ناس تالتة دماغها بتروح ان في مشكلة في الطنابير، يعني الطنابير عايزة تروح مخرطة والقصة دي. تمام. الموضوع فين بقى يا سيدي، او اللغز فين؟ اللغز في الحتة دي. في ترس كده بلاستيك بيبقى في موتور العربيات اللي هي الدريكسيون بتاعها باور كهرباء. تمام، بيبقى في موتور كهرباء كده جوه، بيبقى في الترس ده جواه. تمام، انت مش محتاج تفك الموتور نفسه، وانت بس بتفك آه، زي ما تقول مش كفر بتاع الموتور. هو في الموتور اتاشت او متوصل بباقي الجزء ده، فانت بتفك الموتور من الجزء ده، مش بتفك الموتور نفسه. تمام، يعني ما بين عمود التحكم الكامل ده وما بين الموتور، انت بتفك الموتور نفسه في ترس بقى بيوصل الاتنين ببعض. تمام، اللي هو ده الترس ده. خليني اوري لك صورته على الطبيعة والمشكلة اللي كانت فيه. تمام، دي صورته على الطبيعة. اوكي. ده في عربيات التويوتا بانواعها غالبا، يعني معظم العربيات اللي هي الباور كهرباء بالنسبه للستيرنج بتاعها هتلاقي القطعه بالشكل دي. ولكزس كمان، معظم العربيات الياباني. الترس ده برضو نفس المشكله دي ونفس الفكره دي بتحصل في عربيات زي الكيا والهيونداي، بس شكل الترس مختلف، بس هو نفس الفكره بالظبط. تمام. فايه المشكله يا سيدي؟ ان الترس ده، شايف الاخضر اللي جوه منه ده؟ الطبقه الخضراء دي بتبقى متكسره. تمام، بتبقى بالمنظر ده. تبقى بالمنظر ده، الطبقه الخضراء اتكسرت جوه المكان ده، او ما بين الموتور وما بين دراع التحكم. فانت بتجيب القطعه الجديده وبتشيل الاخضر اللي هو القطع البلاستيك المتكسره دي، وبتحط القطعه الجديده، والصوت ده بيختفي تماما. تمام. القطعه دي ارخص بكتير من عمود التحكم، وارخص بكتير من اي اتجاه تاني هتمشي فيه يعني. فاهمني؟ الفكره كلها اللي انت تبقى عارف المشكله فين. وده مش سهل ومحدش عارفه، قليلين جدا. انا طبعا عرفت الموضوع ده من المحتوى الاجنبي. اوكي، عرفت الموضوع ده من المحتوى الاجنبي، يعني المحتوى العربي آه، ما قدرتش اوصل لحاجه. فخليني اوري لك النتيجه بعد ما غيرنا القطعه دي. اسمع كده الصوت دلوقتي، مفيش اي حاجه. تمام، الصوت اللي هتسمعه ده صوت الهواء اللي حواليا. بص العربيه حتى بتتحرك، انا ماشي عشان اصور لك الفيديو ده، ماشي في شارع مش مستوي يعني. تمام. طيب، زي ما قلت لك كده، كل الناس بتروح
في يعني جميع الاجزاء اللي انت شايفها قدامك دي الناس بتشك فيها، ما عدا الصامولة اللي هي اصلا سبب المشكلة دي. فيا رب يكون المعلومة دي مفيدة، ولو انت عندك نفس المشكلة دي دلوقتي تقدر تحلها بكل سهولة. ولو ما عندكش ربنا يحفظ لك بقى عربيتك ويحفظ لك طريقك. شكرا، شرفتوني، مع السلامة.